قلب الحبة ذوقا وشكلا. واش نقول لكم على الطراوه تاع la pâte والخفه تاع الكريم، وهذا اسهل صابلي بنين تحضروه للعيد. في récipient حطيت la margarine، زدت عليها sucre glace، خلطت مليح وزدت البيض. ديروا حبه صغيرة ولا كانت كبيرة نقصوا من البياض، وخلطت مليح حتى ولا الخليط ديالي كريمي. زدت عليه la vanille وبديت نضيف الفرينة بالعقل، زدت عليها قرصة تاع الملح وبديت نلم la pâte ديالي. هنا نلمو غير بصبعتينا ما نعجنوهاش، زدت عليهم مغرفه تاع la maïzena. نكمل نلم بالفرينه حتى تولي ما تلصقش في يدي و la pâte ديالي طرية. انا خيرت هذا ال moule تاع القلب، تقدروا تبدلوه الا حبيتوا. درت فيه كمية من العجينة وحليتها كامل على حسب ال moule، ودائما دخلوا مليح هنايا في الاطراف باش ما يجيكمش خشين لداخل، ونحوا الزيادة تاع la pâte اللي من الفوق وتحفوا الحبة ديالكم وما تخلوهاش خشين. درت les moules كامل في سنيوه، ثقبتهم بالفرشيطه ودخلتهم يطيبوا على 170 درجه. وجبت margarine Opaline اللي تعطيني احسن نتيجة في الكريمة، لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة. درت عليها زوج مغارف تاع la chantilly وتم طلعت لي وعطاتني كريمة بزاف خفيفة. وكيما على بالكم Opaline معطره بريحه la vanille وما نحتاجش نضيف لها. ضفت مغرفه تاع بودره ال pistache وزدت كريمة ال pistache. وبما انه Opaline بيضة، شوفوا اللون الرائع اللي خرج لي مع ال vert تاع ال pistache. جبت le sablé ديالي اللي طاب هايل و la pâte خرجت خفيفة ومقرمشه. درت la crème في كامل le tour تاع الحبة وخليت فراغ في الوسط اللي درت فيه ال fourrage تاع الفرامبواز، وعمرتها مليح باش نغلق directement بالحبه الثانية. تقدروا تعمروا كل حبه وحدها وتلصقوها. ومن بعد ذوبت الشوكولا تاع ال pistache، تقدروا ديروا chocolat blanc وديروا له ال colorant تاع الشوكولا. من بعد زينوهم باش حبيتو. وهاوليك الصابلي ديالي واجد. من زينها وصفه اليوم. وباش يجيك الكاطو بنين لازم له margarine Opaline.